شوف معايا هذا الفيديو. تحية للناس ديال الجزائر. تصيصو سالينا الكرة اللي كانت بيناتنا. يلا كبتك ولايتك. انا غدا ان شاء الله طالع الرباط، ياك راني في فاس دابا. راني في فاس. غدا ان شاء الله الا لقيت شي واحد في الرباط كيدور وهز داك الراية كيقول un deux trois ديما l'Algérie، هادي توحلو هنايا ونجر. المهم قطع الله يدير الخير. هذا الإنسان عنده 75,000 abonnés دايرهم قاع في الجزائر. تبع معايا كي كان في الجزائر كيفاش، تبع معايا. السلام عليكم الخوت، انتم اخويا. شوف، مغربي عايش في الجزائر وما كيدير لا فطور لا والو. انتم اخويا راه واحد الجيران جابوا لينا اليوم الفطور، ربي يكثر خيرهم ان شاء الله في هذا النهار الجمعة، يا ربي اللي ما تسهل عليهم في هذا النهار يا رب. انتم الاخوان جابوا لنا اخوان الفطور، الله يعطيهم الخير ان شاء الله. والتحياتي لهذوك اللي كيقول لك الجزائر قباحين، سير اود المهم تيشوف راسك انت هو الاول، عاد اجيش تسب الجزائريين. الجزائريين ناس الخير، ناس كرماء، ربي يكثر خيركم ان شاء الله. هذا خويا مغربي عايش في الجزائر وخدام هنا مسكين على ولادو، والناس اللي يجيبوا له الفطور يوميا في رمضان، ربي. وهذا ماشي اول واحد ولا ثاني واحد ولا اخر واحد. سبحان الله وبحمده. السلام عليكم.